مشاهدينا الكرام، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة للتوصل بأحدث الأخبار الوطنية والدولية. كان الناخب الوطني وليد الركراكي بعبارات المديح على لاعبه أشرف حكيمي، مؤكدا أن المغاربة عليهم أن يقبلوا رأسه كل يوم بالنظر للمستوى الذي يقدمه رغم معاناته من الإصابة. وقال الركراكي في الندوة الصحفية التي تلت الانتصار على كندا: حكيمي يلعب بإصابة، هذا ماشي غير راجل، والمغاربة خصهم يبوسوا ليه راسو كل نهار. وتابع: حتى الدقائق الأخيرة كنت أتواصل معه، هل يمكنك اللعب؟ لكنه دخل الملعب من أجل الدفاع عن الراية. وأضاف بالدارجة المغربية: المسخوط تربح أحسن لاعب بالإصابة لكنه يستحق. ونجح المنتخب الوطني في إنهاء دور المجموعات كمتصدر لمجموعة الموت برصيد 7 نقاط، متبوعا بكرواتيا 5 نقاط، فيما أقصيت بلجيكا وكندا من الدور الأول. هذا وتداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي صور وفيديوهات للاعب المغربي أشرف حكيمي وهو يذرف الدموع بعد الإنجاز التاريخي الذي حققه الأسود. نشكركم على حسن المتابعة. إلى اللقاء.